الجميع كيتساءل شنو هي الخطوة ديال سفيان امرابط من بعد الخروج ديالو المؤكد من مانشستر يونايتد. واش غادي يرجع نادي فيورنتينا او غيمشي لشي دوري اخر او نادي اخر؟ هذا السؤال هذا كشفت عليه تقارير صحفية ايطالية واللي اكدت على ان سفيان امرابط جاو اهتمامات كبيرة من احد جوج الاندية الكبرى في ايطاليا. النادي الاول اللي غندوي عليه هو نادي يوفنتوس الايطالي، والنادي الثاني هو نادي ميلان الايطالي. المنافسة حاليا كتدور بين نادي ميلان ويوفنتوس حول ضم سفيان أمرابط لاعب مانشستر يونايتد الحالي والمعار من صفوف فيورنتينا الإيطالي، باش غادي يتعاقدوا معاه خلال فترة الانتقالات الصيفية. وأيضا كما قرر مانشستر يونايتد أنه ما غاديش يفعل بند الشراء في عقد اللاعب صاحب 27 عام. بالنسبة لقيمة العقد ديال سفيان أمرابط مع نادي فيورنتينا هو 20 مليون يورو. للذكر فقط أن سفيان أمرابط لعب مع